رسالة إلى الشاعر علي الجنوبي. بعد لا تحكي كلمة وانت مو قدها، إذا سدوها صدق أنا ما سدها. لا عبالك انسالك العام الفات، ترى عندك قصايد لازم انقدها. تسب الماي ويصفقون ما يفهمون، تسب الماي ويصفقون ما يفهمون. ما احمل بعد روحه وصلت حدها. وهسه تمثل الله بشقة القرآن، اريد اعرف قصيدة شلون تسردها. قلت يخلص محرم بالسويد نبات، خلصت الايام وينك فات موعدها. من يردك بعد؟ هو سمير ومات. حاول يا على افكارك تعاندها، اذا ما تقرا عن البيت لا تقراه، كفراتك ترى على الشعر لا تعدها. ما تريد نشرب والحسين، والله نعلي ابوكم لا حتى الماي، والله نعلي ابوكم لا. القران احترق والعلم والتوراة، بس يخلص محرم بالسويد نبات. ترى القران الله وشقه والقران.